بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. مساء الخير عليكم أخواتاتي، إن شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحة جيدة، وتكونوا هانيين في هذه الساعة وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. إذا مرحبا بكل الأخوات المشتركات الجدد وبكل المشاهدين والمشاهدات، ومرحبا بكل أخواتي الوفيات لقناة أم دلينا. إن شاء الله ما نكونش تعطلت عليكم. راكم تعرفوا ظروف كورونا والمرضى وإلى آخره. ان شاء الله ربي يحفظنا ويشفي الجميع. فقط نقول لكم يعني اللي عندهم هذا المرض، مرض كورونا، او انكم تحسوا بحاسه الشم انها راحت لكم حاسه الشم، او راحت التذوق والحمى الى غير ذلك والارهاق، فهذا يعني اعراض، تكون اعراض كورونا. حتى وان كانت انفلونزا ما تتهاونوش عليها. اشربوا عقر قرحة أو التيغونتوس أو تقنديشت مع قليل من عشبة النخا والليمون، وراح تشوفوا يعني راح تتعالجوا وراح تتشافوا إن شاء الله. طبعا باش تقطعوا كذلك الفيروس الموجود في المنزل، تاخذوا الحرمل، تعملوه في طنجرة مغلوقة، تخلوها تغلي واحد النصف ساعة. بعد ذلك راح تنزعوا هذيك الصفارة الطنجرة وتخلوا البيت كله يعني يتبخر بهذاك ماء الحرمل، وحتى تقدروا يعني تتبخروا عليه الحرمل، راح يقتل لكم الفيروس. هذه فقط نصيحة عطيتها لكم في ظروف كورونا. اذا كما كنتم تشوفوا معايا اخواتي، هذه عشبه الكثير يعرفها. هذه عشبه اسمها لحيه الشيخ او لحيه العجوز، او نبات الحزاز، او عندها اسمها بالفرنسيه ليشان او الاشنه. اذا هذه روعه، هي عبارة عن يعني نبات روعة، عبارة عن طحالب تنمو على الأشجار وعلى الأحجار. طبعا هذه لحية الشيخ أو الأشنة هذه أو نبات الحزاز عندها فوائد كثيرة جدا، وأنا قد استعملتها بنفسي كما راكم تشوفوا معايا. ها هي كيفاش تكون، ها هي طحالب. هنا هذه العشبة هي مفيدة جدا اللي عندهم التهاب رئوي، كذلك اللي عندهم الأرق وقلة النوم، راها تساعدكم في النوم، راها رائعة. كذلك مفيدة أيضا اللي عندهم كما نقولوا حنايا سعال، برد، نزلات برد، انفلونزا، وخصوصا في ظروفنا هذه. راها مفيدة جدا هذه لحية الشيخ أو نبات الحزاز أو الأشنة. آه، عفوا. كذلك راها مقوية، يعني ترفع مستوى المناعة، ترفع مستوى المناعة. كذلك الأصحاب أو مرضى السرطان، هذه العشبة هذه ما تخليش السرطان يزداد وينمو، أو الخلايا يعني تمنع نمو الخلايا السرطانية وتمنع انقسامها، يعني تكاثر السرطان. هذه العشبة راح توقف السرطان وراح تقضي عليه تماما وتقضي على الخلايا. إذا هذه نصيحة أو مدوها في سبيل الله لمرضى السرطان، راها مفيدة جدا لهم. كذلك اللي عندهم الإرهاق قلت هي منشطة، يعني تزيد في الطاقة، منشطة تزيد في الحيوية. كذلك اللي عندهم التهابات في الرحم، كذلك عندهم التهابات في الرحم، مثال كبطانة الرحم، التهاب في المبيض، راهي مفيدة جدا. النساء أخواتي شربوها، تفيدكم بزاف، يعني عشبة رائعة جدا. أنا جربتها وشربتها كما كنتم تشوفوا معايا. نعطيكم الطريقة، ها هي نعطيكم الطريقة كيفاش تستعملوها. فقط تاخذوا اللي حبت تاخذوا يعني تستعملوا يوميا، شاور ما تكثروش منها، لا تكثروا من هذه النبتة. واحد كيحس روحو عيان ولا عنده سعال يشرب كاس كيما هكذا يوميا، يشرب مدة أسبوع، ولا مثلا يكون عندكم مرض تشربوا أسبوع، ما كان عندكم انفلونزا أو سعال برد شربوها مرتين ولا تكفي. دون تكفي لترفع مستوى المناعة وتقضي على البكتيريا والفيروسات، هي تقضي على البكتيريا والفيروسات.
ايضا هنا قلت لكم تاخذوا مثلا هذا المقدار، تحاولوا تاخذوا 20 غرام فقط. ها هي تاخذوا هذه ديروها في نصف، في واحد النصف لتر من الماء، تخلوها تغلي واحد مدة 10 دقائق، وتخلوها تتخمر، تطفو تخلوها تتخمر، وتشربوا منها يعني كاس صباحا ومساء. اذا كان عندكم انفلونزا مثلا تشربوها يعني مرتين في اليوم، او تشربوا غير كوب واحد في اليوم يكفي، على حساب المرض اللي يكون عندكم. اما كان بالنسبه لاصحاب السرطان اشربوا مده مثلا واحد الاسبوع، وتقوموا بالاستراحه، وعاودوا كذلك تستريحوا واحد الاسبوع و10 ايام، وعاودوا اشربوا كوب يوميا. يعني انا فقط قلت لكم ما تكثروش منها، لازم الراحه، تبتعدوا عن فترات الاستعمال، ما تشربوهاش يوميا وبكثره. انا نفضل تشربوا كوب يوميا على حسب المرض. اذا كان عندكم انفلونزا كوب يوميا، اذا كان عندكم يعني امراض اخرى، التهاب رئوي، اشربوها مده كما قلت لكم اسبوع 10 ايام، واستريحوا، وعاودوا الكره مره ثانيه. اذا قلت فقط هذا المقدار، كما قلت لكم هذا المقدار يكفي. ديروها في نصف لتر ماء وشربوا، او اذا حبيتوا في كوب ماء ففي كوب فقط هذه. اذا درتوها في كوب فقط هذه، في كوب ماء أو كوب ونصف من الماء، تستعملوا هذا المقدار فقط. إذا هذه بالنسبة لي. حتى يستعمل الزيت تاعها، يستعمل لتنقية الجروح والتعفنات، يعني جيدة. هذا المضاد حيوي كما قلت لكم، مفيدة جدا. هذه لحية الشيخ أو نبات الحزاز، أو الفطريات، أو طحالب، طحالب التي تنمو على الأشجار. إذا إن شاء الله يا ربي نكون أفدتكم اليوم بهذا الفيديو. إن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر، وإلى اللقاء، ودمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.